يوسف، يا صف صرت؟ رابع أول. بالرابع. انا وياك بالرابع. الشرف على راسي. اهلا وسهلا. هلا يوسف، منور. يوسف كسولي. هوني. مرة ما. مرة ما تعال. يوسف كسولي لو شاطر؟ ها؟ يوسف كسولي. شاطر؟ إيه. يعني الامتحانات بعدها ما جاية، ليش تذكروها؟ انت تحب المدرسة؟ لا. يا حظك. قول لي يا حظك. عيب من المدرسة. يوسف شاطر يقولون. هاي المعلمة ام العلوم. هذا يوسف، شوفي ست. لا جي جي. جرحك يا وطن. يوسف بالخامس ان شاء الله. يا خامس. بالرابع. هي الامتحانات في حدا ما جاي وقال لي يوسف ان شاء الله بالخامس. يوسف اكثر واحد. شو عليك انت بوظيفتي وشغلي؟ شو عليك بابا؟ لا تسأل. برشلوني، شكرا. اريد هاي الهيك اللي هنا ليوسف، هاي يحطونها على الراس. برشلونية. يعني الا بدي هالنسل. علاوي سعد حبيبي، حبيبي اشكرك. ليش علي؟ ايش ما ادريني وين ميمي، طاح حظك شي والله. اشكرك حبيبي، جرحك يا وطن. أنا بكركوك، تعال على مضيفنا. والنعم مضيف العامر بأهله إن شاء الله. إيش قد تحوس والله ما واتتني. أكيد. لا صبري تعال. تعال؟ باردة؟ أحمد العباس عليك سلمني. يوصل يوصل يوصل. كبسونا شباب. قول كبسون. لا ما اقول، انت قول. لا تكبسون يوسف، كبسوا بس لي. ايه بعد واحدة ليوسف، اريد واحدة ليوسف. لا واحدة ليوسف. هاي هيك على الراس. بعد واحدة ليوسف. بعد واحدة ليوسف، واحدة ليوسف. هلا انضم إلى فريقي. يلا اخوان، احنا بعد جينا نشوفكم. توني اسيت او توني جيت. نسد البث. يلا اخوان، احنا بعد نروح. الله يسلمك اخوي انس، الله يعزك حبيبي. مهند وين؟ ما ادري، مش ما ادري. ابو يعقوب. ها؟ ها؟ ها خلصت؟ عليكم السلام. يوسف يقول سد البيت. احنا بكيف ابو يعقوب؟ لمن مصلاه يا بابا؟ يابا يلا شوية ونسده. انت وين؟ عليكم السلام حبيبي. هلا اخويا. يلا نبقى. عليكم السلام. لا غيره. كبسوا كبسوا كبسوا. طلبة هاي السنة كل شي ما تاخذون. ليش امولي؟ ليش كل شي ما ناخذ؟ شنو السبب؟ هلو عيني هلو. هذا أسد. بسول انت تعطلون بس أول هدة ونعطل. إن شاء الله خير. تشجع برشلونة؟ لا. يوسف يصير لاعب؟ لا ما يصير لاعب. ما شجع ريال مدريد.